بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، سأقدم قصيدة بعنوان أنا أنتِ. أنا أنتِ يا محبوبتي، يا صوت قلبي، يا مفتاح قلبي، يا نبضات قلبي، دخلت قلبي محبوبة أنت قلبي، بقلبي قلبي تقلبات لما استعر قطعت قلبي قطعا. أنت بوابة قلبي ونافذة قلبي وحياتي في قلبي وكلمات شعر أكتبها في قلبي. أمرت قلبي أن ينساك فتمرد ولم يستجب وقال إن القلب يهواك وتمناك. هيهات هيهات أن يفر القلب دون سواك أو تنظر عين امرأة سواك. تربعت على عرش قلبي وزلزلت كيادي. محبوبتي أنا تشبه لحظة اكتمال البدر فعشقت الشمس اكتمالها. وعندما تبتعدين عني أصبح هائلا منعما بك. وعندما ترجعين جروحي تطيب كأنني أصبح في عشرين. سأظل وفي يدك حبي وخيانتك. سارعت قلبي من أجلك، سارعت الحياة من أجلك، سارعت الدنيا من أجلك. سأظل وفي يدك حبي وخيانتك، سارعت الدار من أجلك، فكيف أنسى دقات قلبك محبوبتي. يا قنديل قلبي، يا قنديل وجهي، خصائب أشعاري. أنت بحر عميق متراقب الأمواج زرق السماء. هل تعلم من هي؟ هي سارة حبيبة القلب. سارة عندما أنظر إليك كأن سيوف قلبي أصبحت تقاتل من أجلك. لن أترك كلمة واحدة دون أن أكون أمامك، لأنك بساطة عصفورة قلبي وصوت قلبي وعنواني الذي أحبه. سألت عنك الجبال والغابات والبحر، هل رأيت ذاك الجمال؟ والله لم أجد جوابا، لأن حبك لحدود الشمس، لحدود الشمس يخترق القمر، وترقصين مع النجوم وتحمل بحر قصائد وأشعاري. فتصبحين بعد ذلك في قلبي فينقسم قلبي الى نصفان. سارسم احبك بعيون الغزلان، سارسم احبك حتى ينقسم قلبي نصفان في نهر ذوبان. سارسم احبك